سلام كمي تتصنحو تختاتلتن نفتوتن رارا ميديا وانا ونموياون ميزانا ونتحسوتات زالات حيزنا قريبنا لنا شانلنا لايك شير سبسكرايب بمكبار صدرارا رخ تكونون منها ناو بزرزرو مابيلنا منستر نبر منستر ريتا سلام أبال بايتو خلال أوروميا زنبرا هيتا تايدن دعا لعلشوعات عامت ما أسرت تفريدو ولو بشوعات عامتن كل تور حن ما أسرتي قلت عالسفردو هيتا تايدن دعا بلومي عربية بزو على مقابايا لعلوي بيت في الفيدرال بزي حقاو من قد أطوار بمحازب زغرب الخصي ما أسرتي تفريدو لعلوي بعال سلطان منقس فيدرال زنبراي تتايدن دعم أبغزو زي حقاو من قد برات بمونان كمون فقاد زي بلو كالاشنكوف زعينتو تابنجا مسس ساطيا ايتي أبغزو بمحاز دمات خسيسو تتايدن دعب صحاب حابريتا كسمعو زقبوم سلسة مسخاخر مكلا خالي خمز نبرو قند ما خمزي تسمعون نوصانا بيت فردينا خبرينا طرعان قنا لنا دمايلو عقاب حق تخصاصي اي تتايدن دعب غزو بالسرخبة زي حقاوي أطوار كرخاخ بلو زتانحون تخون أب اوان كتعدما عقاب حق كلتا مسخاخر قريبو تاين بيت فرد بصحابو مقلص بسنكز نبرو نايصتا سقات عدك خوهابو نمكتل كومشنر بوليس فيدرال حتتو منبارو بيت فردو نارديو شعوت كومشنر عدك نخوهابو ناب بيت صحفات قدما منستر دبداب بخصحف زحبر انتخون بالحريو نتشعو منستر سلام زنبرا هزي اب امريكا امباسادر ኢትዮጵያ ዝኾነ ብናልፍ አንዱ ዓለም ደብዳቤ ከጽሕፈሉ ከም ዝሓተቶ ድማ ነቤት ፍርዲ ወሲኹ ረዲዩ ዘሎ بورد تأمت منقص إثيوبيا بلد كالات تأمت وصلوا حساب نايمات أو جملة وسقمتي كالعلو حاتيتو بورد دايركتور تأمت منقص إثيوبيا نتيا بالعلي مست أساس ركوبانيات بجملة وصلوا حساب بانكي نايمات أو سقمتي بقطف كالعلو تصويعو تسقمتي زي حقاوي ناش حسر رحتنياتات أب حدا جازتني يقبل كم زاد أنقع ما تحبر يتبلو محموشة حساس تبورد تمال حموس 4 تحساس أبزوج ومجلس ما يكلن كوبانيات تأمت ناي بانك حسابات بسلسة تحساس إسرائيل حموشن كم ساعتون بانكتات نتي جنزب بزي كرمة متنقطع فاينانساو متنعتي بجملة دو كبلا ممرح كم صحابن قاليصو زلوم اتبورد نتوسانه زي حقاون زي مخنين كبل زنصقو تخون زخونه قبو مسرح كم زي تختلون موقيتو تأمت زمعصاو حساب نزقصل اندسترالياوي نقداو نطفتات بخبيد كزرق دحر خوينات نزقبر صعرتات دما قطباو محواي كدخما بملات كلاتو بعسرتات اشحات سرحتنياتات نخسقوق كجددن كم زخلات انقعو إذا خمزي زبالة سقومتي أبا تقرأي كينيو أبي محبراون قطباون قلولاو كبقس كم زخل دما فليتو تبورد تن كوبانياتات مفتار سراح أتاويتات كبري سددن حفشاو تعرتات داق مهنزات زلون أبركتو بمزرزار منقسن تكالات فاينانس نت حسابات بغلطو في خفتو قدمات حساسي بزلون بمسرة سمعنة بريتوريا زبزحو حيلتات تقراي براتوم أوريدوم نابنو برنابراخ ملسو تسبيت تجيرو كان تنبرا بسانكيا بمنقو سمزة تقراين فيدرالو منقستن زلو مسح حابقن زي متأمان بريخو زركاب إذا خمزيلون كالو بتاب سانك عدما قلابلات حيلتات تقراي تمالي بتمال على تابوت رزو على تكتمام غلوون دحرق أتري حيال نوتاقو دحر مسماع بلو معلا تدمات هرقاق عزو عليو تنقنايتي كابوش تحولت ساماتات تقراي تسمعنا تاقوي يسمويا أسر نايت جر بموساد انتاي مخان بنصور زعر زلو كوانت خونا كساب حزز تاب حاله نجار يلان بت مفنجره بسبز بت حرقا كم زيلا من تقلت بزعباتنا تاقوا ملكيتو جن بساعات تملئو تصاويدو زنبره مخانو كم سنه صرد ما تفليتو لوم غنا بعدارش حول سمعتات خكايد استحسب اخيبا سلازنبره منعون مهوا خستوطنا كي يخون يترفن زبل ورون كسمعو دما زرايو يوم بنك لمعات أفريقيا أما هجر مسرة لمعات نمحيال كتب عدلات المسفح رجوع خناتات المفتار زخل الجزاوي استراتيجية ودن كم تحنت تقليتو رترا مس بدو تحت أفراينة كليمات التا وسنة مسرة لمعات وأصبحت وطلعتات ناقت أمت مقولول كتب وعبيت تمزج بكم زلاز قلت بنك لمعات أفريقيا أبى سلست عندي ميراتات مالتون تعات ما ينتريتن كمون كتبان فاينانسون محدران ذهبوا حجز كم زسفحوا حبيرو أبى مداي ساعات تبانكي إرترا بمتحبار زت عمامن برتعب واقع قالوا تحيل إلكتريك نمسفح بتتك تعات كيرو كم مزعية بمربو حبريتو زوج حبريتها زرد يوم أغربو تعات ندحرتا ما حيش دما حال نقدر نفريز قبرو زايتات كم زونسو إندستري حرشة كم زحيل كم أون سترابيتات عن عشر تكالات حدش عدلات كيف ترلهم تثبت سقبريو بنك لمعت أفريقيا كلو لو تعات إرترا نمقلال أبي إسرائيل سلسلة 5 مليون دولار مولا كجبر نس من قسطنا يتحجر سمعنتهم كاتيمونيرو تجنزب
ሰباب ከባቢ ከተማ ደምቅ ሓረን ዝትከል ናይ 30 ሜጋዋት ፀሓያዊ መመንጨ ውፅዓት ንምምዕባል ክውዕል ምዃኑ ትሕበር እቲ ባንኪ ኤርትራ በቲ ዘይእኹል ዘይስሩዕ ክቡር በካልን ቀረብ ፀዓት ክተሰኣም ጽንሓ እዩ ዝገልጽ። ፕሬዝደንት ኢሳያስ አፈወርቂ ምስ መንግስታዊ ማዕኽናት ዜና ብዘካይዱ ቃለ መሕተት ድማ ነቲ ካብ 120 ሜጋዋት ዘይሓለፈ ዝበልዖ ዓቕሚ ናብ 360 ከብ ንምባል መደብ ሒዙ ዘሎ። ኣብዚ ሕዚ እዋን ሃገር ኤርትራ ብሰንኪ ድሩት ናይ ምምንጫው ዓቕሚ ብከቢድ ናይ ኤሌክትሪሲቲ ቅልውላው ትሓልፍ ዘላ كبل دما اتبانكا مودعتا نايت زحلف عامتون قاليتو علامة نايت بروجكت تحدشتي من جتات تعات بمعبال نتخعب بزلو كاب استفلاليو في الفلات زركب قرب إلكتريسيتي نمبرخات زبل انتخون عم مودعتا إسرائيل كلتنستو ساسة بسرعة مرببات تحقرنا ناي 251 ميجاوات عامي كم زنبروز بزحة كابز دما استاسلسن 5 ميجاوات طرح نقل قالو تزوع الانتخون تزركب عام زمن جو ماشينات جنريتر بإركان السنة نابيوتن بغتالي عدو عيل كم زخوني فلات كم ساعبين دما مستمربب استرخابو تጠቀምቲ ከይተረፉ ግልጋሎት ክረኽቡ ከም ዘይከኣሉ ናብቲ ሃገር ዘሎ ዝርግሐ ኤሌክትሪሲቲ ትሑት ኮይኑ ን52 ሚታዊ ናይቲ ህዝቢ እውን ይሽፍን ኣብ ኣህጉር ኣፍሪቃ ንዝግበር ልምዓታዊ መደባት ዝምውል ባንኪ ብተወሳኺ መጋቢት ናይ ዝዓመት ኤርትራን ባንኪ ልምዓት ኣፍሪቃን ንህንፀት ፕሮጀክት ፀሓያዊ ፀዓት ዝውዕል ተወሳኺ 20 ሚልዮን ዶላር ስምምዕነት ከም ዝኸተማ ሚኒስተር ዜና ኤርትራ ኣይተ የማነ ገብረ መስቀል ኣብ እዋን እውን ገሊጹ ነይሩ። ይኹን እምበር እዚ ፕሮጀክት እዚ ኣበይ ብርኪ ከም ዝበፅሐ ድማ ዝተፈልጠ ነገር እውን የለን። ተኸታተልትን ነፍተውትን ራራ ሚዲያ ብሎም መለስ ሓዝናዮም ዋናው ሓበሬታታት እዚ ይመስሉ ነይሮም። ቻናልና ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ብምግባር ዝተደራራራ ይኹኑ።